السلام عليكم. احنا هنا بقرة وبها ابنيه كلش قديمة، يعني ابنيه تراثيه، واكيد ناسها واهلها الطيبين. قرتبه هنا موجود ويانا، خلينا نشوف الحجي. السلام عليكم حجي. الله يساعدك، شلونك يا غالي؟ شلون صحتك؟ زين؟ يا مرحبا حجي. قول لي اذا ماكو زحمة، شنو هاي البناية؟ بلكي تعرف لنا اياها. هذا بناية مركز شرطه قديم. مركز شرطه. مركز شرطه قديم. زين، هذا ايش قد عمره؟ والله عمره اكثر، يعني كان بال 1910 5 هم نقدر نقول. 1910 و5. ونقدر هم نقول 5، لان سامعين من اجدادنا مو من عندنا الحكي. اها، انت مسامع من اجداد. إيه نعم. والله والنعم منكم، بس انا اشوفه يعني هذا بناء كلش قديم، ويعني ايش عجب ما مهتمين به شيء، على الاقل يعمرونه شيء من هذا القبيل. استاذ، هذا بسنة 78 مركز شرطه نقل الى مشروع. بلش قس يا سنة؟ سنة 78. 78. اي نعم، انا اذكر عليه 78 نقل المشروع هذا، انترك البناية، بعدين صار محطة غاز. محطة مال غاز، صار غاز مال حكومي. غاز مال الحكومة. غاز حكومي. انت الاسم بالخير؟ ادهم عباس. ادهم عباس، اهلا وسهلا. أهلاً بك. انت جنابك تركماني يمكن. تركماني. ها خوش قاعد يجوزون زادنا. يا اهلا وسهلا. حياتهم. Şerefmen oldum üstad, yani, yani bir gün sizi gördüm burada. Estağfurullah. Hoş يعني كفري وقرتبة كلهم يعني اهل واحد، ماكو فرق، تدري لو لا؟ احنا نص قرايبنا هنا ونص قرايب هناك، بس شنو، احنا صار من زمان احنا ما زايرين يعني بقرتبة، فاليوم حبينا اجيب الجهال وهذا ويا بيت عمامي. تشرفنا، اهلا وسهلا، هذا بيتنا، بيت مفتوح. والنعم منكم. وقت ما جيت. ربي يحفظكم أنا ويبارك أصدقائي فيكم. سردار احمد ابو احمد. ابو احمد ابو كان دائس المي بقرتبة. من نعم قرايبنا. منكم. انتم اكيد استاذنا العزيز، انتم اهل كرم ويعني سيوف مجربه، ما يحتاج، ربي يحفظكم ويبارك. وقت ما احنا جيت بعيني تجي انت. يسلم عينك، يسلم عينك. ترى احنا فترة التسعينات هم كنا عايشين هنا. بقرتبة. اي، بيت عمامي كلهم هنا كانوا عايشين. يعني انا عمي كان هنا ايضا موظف بدائرة الكهرباء، فلا تقول لي ولا اقول لك، احنا كلنا من قاحه وشربنا من ميها، فما يحتاج. بارك الله بيكم والنعم منكم، اشكرك شكرا جزيلا، سوينا عليك زحمة. أبو نياس كان قرايبك لو؟ عيني. ابو نياس. ابو نياس كان مدير دائرة الكهرباء اعتقد. هو وأستاذ وعمي عمر. ايضا كان من بداية الكهرباء هنا كذا، طالب، اسمه طالب جاسم. طالب جاسم صديق. اي صديق، هو موجود هنا على السيارة. مرحبا، يسلم عليهم ويسلم. والنعم يا شكو هلا فيها. مرحبا. تفضل خليل، والنعم منكم، والنعم منكم، والله ربي يحفظك ويبارك فيك، اشكرك. ها طلعتوا اصدقاء هنا وعرف وما شاء الله. هذا شو طالعات هنا؟ ما اعرف طلع.